شوية équilibrée، حاولي ما تسرعيش في الكلمة وصافي. اي ان شاء الله، بارك الله فيك المهم خويا bon احمد. courage اختي، يلا اختي صلي لي في راسك. شكرا بزاف الله بزاف. يحفظك. تحياتي. يلا. تحياتي. يلا. مع السلامة. الله يحفظك. تفضل خويا، تكلم حتى أراك. جوهرة، كتسمع دابا الصوت؟ واه. مسموع؟ واه، راني نسمع فيك، تفضل. انا شفت جوهره يعني صديقه من الاصدقاء، ولكن كيحسب لك جوهره رقيبيه. ايه، لا لا، ماشي هي، غير نفس أنا الاسامي. هي كنعرفها شحال هذه، شحال هذه مده هذه، يعني صحاب واش هي اللي داكشي علاش طلعت. لا، لا. المهم تحياتي لك، يلا انا غادي ننزل. بارك الله فيك خويا، مع السلامة، مع السلامة. لا، ماشي هي خويا، تشابه في الأسماء فقط. تفضل خويا عبد الباري. كي دايرة جوهره؟ بخير؟ السلام عليكم. عليكم كي السلام دايرة؟ ورحمة بخير؟ الله، لاباس الحمد لله. انا راه أنت من راك مليح؟ المتتبعين ديالك، انا راه من المتتبعين ديالك. مرحبا بك. ولكن انا عاتبك، انا عاتبك، انا روح انا متتبعين، بغيت نعاتبك واحد العتاب. مرحبا، لا كنت باس صمت عليك. واحد ال live وسمعت في ذاك ال live بان جوهره كتحرض الدراري الصغار باش يحرقوا العلم الاسرائيلي ويديروا المشاكل. بصح هاد الهضرة جوهره؟ تسنى الاخ، تسنى نحط التليفون ونهضر معاك في هذا الموضوع مليح مليح، تسنى. انا حنا راه على الواد اللي جا كيدينا، راه حنا تصنت وكنت جالس كنتصنت، حنا راه اللي مشي كنمشيو معاه كي كيقولوا هما القطيع، ولكن اللي سمعتها ما عجبتنيش. انا راه من المتتبعين، اخر خطره تبعتك هي فاش درتي عيد الميلاد، الله يكمل لك. بارك الله فيك. واخا، هذاك الشيء اللي سمعته نتاع جوهره راه يتحرض الاطفال، شنو سمعت؟ يعني انا رفدت اطفال وديتهم قلت لهم حرقوا العلم الاسرائيلي ولا؟ قول لي واش أنا سمعت باش نقدر نجاوبك. اي اسم انا كنت تصنت، كندخل سميتو كنتصنت، سمعت واحد ال live، انا من المحبين ديالك صراحة. بارك الله فيك، بارك الله وكنت فيك. اللي قال عليك هكا كنرد عليه وعير بالكتابه. المهم حنا مدوزين الوقت، حنا كي كيقولوا راه قاطع قاطع. شوف، غادي تشوف سمعت فيك ونجاوب. جوهره راه كتحرض الدراري، وبقى فيا الحال، وبقى فيا الحال. واخا، انا نجاوبك خويا العزيز. شوف، اولا نعم. انا كنت خارجه من الخدمة وفت، لانها الطريق نتاعي من جهة البرلمان اللي في الرباط، البرلمان المغربي، فايته من تما جبرت مظاهره اللي اكيد هذيك المظاهرة برخصه من عند السلطات المعنية بالامر. كانوا الناس مجموعين دايرين مظاهرات ينددوا بها الجرم اللي راه يصرى في حق خوتنا في غزه، مناصرة لخوتنا في غزه. فشاركت في هذيك المظاهرة بكل حب، لاني انا مع القضية الفلسطينية وانا ضد الكيان الصهيوني المحتل. راني نقولها لك وراني نشوف فيك دركا. كانت هذيك المظاهرة فيها نساء، اطفال، شيوخ، شباب، كل شيء. الوالدين ديال هذوك الناس اللي كانوا حاضرين، الاباء اكيد جايبين وليداتهم وعاطينهم الاعلام الفلسطينية، رافدينها ومدخلينهم وسط هذيك الحلقة اللي كنا حنا دايرينها على شكل دائره، وعاطين لهم الاعلام ديال فلسطين، وحاطين الصور نتاع نتنياهو في الارض، وحاطين العلم الاسرائيلي في الارض، ويقولوا لهم وطاو عليه. فحتى انا بدوري، تسمع الام تقول لولدها وطاي على ذاك العلم، انا تاني قلت لها وطاي على ذاك العلم مزيان. وقعدنا وحضرنا في هذيك المظاهرة حتى تم الحرق نتاع العلم الاسرائيلي. الصهاينة اللي راهم بيناتنا ما عجبهمش هذاك ال live، ولو انه كان منقول من طرف قنوات كبيره. يعني انا ال live نتاعي وقيلا كان اصغر قناة مشاركة هذاك النهار. كانوا بزاف تاع القنوات اللي ناقلين هذيك المظاهرة ونقلوا الحرق نتاع العلم الاسرائيلي وكلش. فخويا انا ما حرضتش، بالعكس، الوالدين تاع هذوك الاطفال هما اللي طلبوا من ولادهم يديروا داك الشيء وقالوا لنا صوروه. هذا ما كان خويا العزيز، غير راهم يقلبوا الهضرة وصاي. الله يحفظك، ولكن انت راه انسان معروفة وداك الشيء، هذوك العيالات راه ما كيعرفهم حد. انت خصك تحاولي تبعدي من المشاكل وصافي باش تجوز الامور بخير. الله يحفظك وسمحي لي بزاف، راه البارح كنت باغي ندوي معاك، كنتي في واحد ال live وتعطل الحال، مشى ومشيت. بارك الله فيك خويا، بارك الله. الله يعاون اختي جوهره والله يسر لك اختي. مرحبا. مع السلامه، شكرا لك. 11 دقائق نبلعوا المشكل. حتى انا غنشد طاكسي طاكسي. تفضل الاخ المصطفى. لا، مصطفى كان معنا. نشوف شكون مازال معنا في ال guest. فوالله الا ما فهمتش انا هذه القضية نتاع جوهره تحرض الاطفال باش يحرقوا العلم الاسرائيلي. هذوك الاطفال ماشي جوهره اللي جابتهم، لا، هذوك الاطفال جابوهم والديهم ويعلموهم ان القضية الفلسطينية على حق، ماشي انا اللي جبتهم. شو الهضرة الخاويه؟ سبحان الله، كل شيء يقلبوه، كل شيء يقلبوه. دركا ها هما قاعدين معايا هنا في ال live يلتقطوا الكلمات باش يمشيو يحلوا عليهم لايفات. تصوروا. سعيد شكرا لك، بارك الله فيك. تفضلي اختي بنت المملكه. باراديس شكرا لك. علاء. السلام عليكم. علاء ما ديرليش هذاك العلم هنا باش ما نحتاجش نبلوكيك، الله يرضي على خويا، راك معايا في ال live ومرحبا بك. بصح هذاك العلم ما ديرهليش هنا لانك تستفزني به، الا زدت درتو مباشره الطرد. تفضلوا الاخوان. حبيب تفضل. الو جوهر. الو الو حبيب، لاباس؟ كي داير اختي؟ لاباس؟ لاباس الحمد لله، كي داير انت؟ راك مليح؟ اللهم لك الحمد، راه متبعك من النهار اللي درتي ال live الاولاني في سميتها في الودايه. تعقلي على الودايه ملي كانوا الاخوان؟ ايه. الودايه ضربات. اييه. ايوا من تما وانا متبعك ملي مشيتي لمراكش وكديري مباشر من التقدم، كدير مباشر من مرحبا بك. من حي النخيل، من حيت انا مرحبا بك. حيت انا من ديك النواحي، حيت انا من الهروره ديك النواحي. مرحبا المهم بك. انا راه كتعجبني في اللغه ديالك وفي الكلام ديالك وفي كل شيء. بارك الله. من غير بارك السياسه وداك الشيء مع الاخوان، المشاكل اللي واقعين بيناتكم هذا كاع ما تيهموني. انا بالنسبه لي انا كنتسناكم فوقاش تصالحوا ان شاء الله وترجع إن شاء الأمور الله. مزيانه وصافي، لانكم انتم كنتم دايرين واحد النخبه ان شاء الله، بارك ضد الله هذوك فيك. الاعداء ديالنا، كنتم دايرين واحد النخبه زوينه، وزعما كان الوقت الراحه ديالنا كندوزوها معاكم، وشويه ولينا كنشوفوا غير مقابلات بارك ديال الله ال boxe فيك. بيناتكم. وعلى بارك الله الله يداوي فيك، إن شاء الحال الله. والله يكمل عليك بالخير. وزوين هذا يا المباشر اللي ربي، درتي آمين بحال يا هكا اليوم، يعني راه طريقه اخرى زوينه، الله يكمل عليك بالخير. امين يا ربي امين، بارك الله فيك، شكرا لك. هادشي اختي اللي بغيت نقول لك، والله يعاونك. شكرا لك، شكرا، مع السلامه. شكرا. الاخ ولا الاخت نقطه، تفضلوا. نقطه. السلام عليكم، تحياتي. عليكم السلام. تحية للجميع. تحياتي. ديالك والمتابعين ديالك. دائما مرحبا بك. كنطلب guest وما كنطلعش، سواء من هذا ال compte ولا من ال compte الاخر ديالي. اليوم تحت لي الفرصه يا لطيف، اسمح لي. طلعت معك. ماشي مرحبا بك. مشكل، لا ماشي مشكل، مرحبا. صراحه هو ما كاينش دابا حاليا شي موضوع اللي نقدروا نناقشوا ولا شي حاجه. المهم راكي منوره بالزي الصحراوي ومنوره في البلد بارك الله. ديالك اللي هو بلد المغرب، وشكرا الله. على جميع اللايفات اللي كتقدميهم. وبالنسبه للمشاكل اللي صرات راه حنا عارفين شنو كاين، راه انا تقريبا في 8 سنين وانا عندي التيك توك، راه عارف شنو كاين وعارف هذا. اصلا كاع هادو كاع اللي سبوا المشاكل هما اصلا تعرفوا في المنصه ديال اسعد الشرعي، ما كانش ال live ديالهم كيطلع حتى 10 ديال الناس. وانا تنشوف بزاف ديال المشادات ماشي معاك انتيا، على مشادات بزاف. اي مغربي تيبغي يبان ويطرح مواضيع في المنصه ديالو الا وانه كيخرج عليه المخروج. حنا راه عارفين اختي شنو كاين وعارفين بزاف، وكل بلاكتو على راسو. انا الا جيت نتكلم ونهضر في هاد المشاكل دابا حاليا اللي صاريه بين هاد المجموعات هادو كامله، راه كل واحد راه غنعطيه الدرس ديالو، لانني انا كنشوف وكنتفرج اكثر ما انني كنشارك في les guests وكنشارك في المواضيع. فعلا، معليش نتجاوزوا بالنسبه للاشخاص كاملين كاع هادو اللي كاملين اللي دابا النيت اللي كيعايروا في اسعد الشرعي، كلهم كانوا كيشدوا ال service عند اسعد الشرعي، وكلهم تعرفوا في عند اسعد الشرعي، وكلهم كانوا كيتلقاو الهدايا بالاستحمار الشعب المغربي والتجاره بالقضيه الوطنيه عند اسعد الشرعي. صافي هادشي راه واضح وباين. علاش المغربي غيبقى مستحمر؟ علاش المغربي واش عنده القرون؟ راه كنشوفوا كلشي، كنشوفوا كل شيء وكنفهموا كل شيء. صافي الانسان ملي شاف راسو التملقات بزاف، حنا ما عندناش معاه، حنا عندنا بنادم يعطينا في الوجه، ما داك التملقات ومسح الكابا وداك الشيء ما عندناش معاه. وراكم عرفتوني لمن موجه الكلام ديالي، وانا باش زدت يعني خرجت انني نتكلم عليه، انا لا داعي لذكر اسمه. واحد النهار شفتو كيلوم واحد الشخص مغربي على اساس انه طلع يتحاور مع سعيد البارسا، وناض دار عليه live وكبر ال live وبدا كيسب ويعاير في الام ديالو. ويسب في الام ديالو على اساس انه هو راه ما عمرو طلع الانفصاليين وتحاور معاهم. هو راه دعمهم، هو دعم محسن غوانتانامو نهار اللي تزادت له البنت، دعمها هو. خويا. لا الدعم. خويا الله يرحم والديك، نتجاوزوا هذا الشيء، الله يجازيك بخير، والله ما راني باغية نهضر عليه. هذاك الشيء اللي قلت لك، يعني ماشي موضوع ديال هذا الشيء، انا غير كنقول داك الشيء يعني ذا حاجة هكا كمرة الموضوع مرة الهضرة بزاف وسكات فيها جوهره، فهمتي؟ هي الهضرة بزاف ولكن سكات فيها. اليوم نهار استثنائي هذا، غدوه ان شاء الله ذكرى المسيرة الخضراء اللي حررنا بها صحراءنا ورحنا فرحانين، لا مجال لشي صداع ولا شي حد اللي يعكر علينا المزاج، فخلي الجو يبقى هكا. الله يرحم والديك. OK، المهم انا راني ابن العاصمة، ابن الرباط، انا ولد الرباط. مرحبا بك، مرحبا. يلا تحياتي لكم وتحية للجميع واستسمح اذا شكرا لك. لا لا بالعكس، مرحبا بك. طرحت مني شي حاجة ماشي. لا لا والله ما سمعنا غير خير، بارك الله فيك خويا العزيز. تحياتي لكم وشكرا لكم جزيلا. bye bye. مرحبا مرحبا. الاخت نادين تفضلي. نادين تفضلي اختي، نحي المايك. في انتظار ترجع لنا نادين، نشوفوا شكون اللي معنا في ال guest. الاخوان راهم يقولوا لي ورينا الزي الصحراوي، هاني درك نوض نوريه لكم. اخوات السلام عليكم. تفضل ودنون، تفضل. الاخت نادين ما راهاش معانا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنه ليوم جميل لأنشر الفتنة. لا لا غير مسموح. أختي جولة بالله قلب راسك، خلينا نلبس الكاسكيطة. واش تا؟ بالله وري وجهك، نحب نلبس الكاسكيطة. هاني ما تحركش ما تحركش. الكاسكيطة مش أنا بهذا. يا ودي حبيبي. السلام عليكم. شكرا لاري، شكرا، بارك الله فيك لاري، شكرا شكرا لك. حبيت نوضح نقطة أختي العزيزة. شوف تفضل. أنا بالله سمحت، أنا كي نمشي التيك توك ندخل ما نعرف، أنا ما نعرفكمش، ما نعرف حد. مثلا جوهرة حسب كيفاش تتعامل معايا نتعامل معها. أنا أتناطح وأتسارع مع أفكار. أنا طلعت مع سعيد برسم، أنا طلعت مع محمد سلطان، أنا عندي الأمازيغ تونسوا في تونس، نجم نكون مع عباد ما يحملهمش. أنا نجم نعمل مواضيع في ال live تاعي. donc يا إخواننا هذا تسارع أفكار وفقط، أنا ضد الفتنة. donc ما واحد ما يجيش يحكم عليا معناها ولا حاجة، هذا موضوع قلته وقصة غاديك، فهمت؟ تحب فما حاجة ولا أنا أسأت الملك ولا المغاربة في أي حاجة يجيب لي التسجيل والدليل. وشكرا. واني انا قاعد باش نضحك معكم شوية توا في هذا الاحتفال. انا نطلع مع التومانه، مع مليكة، مع الصحراوي، مع المجتهد، مع كل، فهمتني؟ هكا حاجة intéressée لها انا، فهمت؟ معناها خويا هذه حرية في كان في الاحترام. مرحبا بك لاري، شكرا لك، بارك الله فيك. كل الحب لتونس. تمتعوا بلاري الحب، خاطر من بعد شكرا. شكرا لك لاري. من السباب والشر. السلام عليكم. شكرا لك لاري، شكرا. نادين تفضلي حبيبتي، كنتي تطلعي وطيحي. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. ما عرفتش شكون اللي عنده الحس. وطلع لي الزهر اليوم اللي طلعت معاك، شحال وانا متابعه لك من نهار اللي بديتي مع سعد الشرعي. مرحبا بك. كلكم زعما كنت واحد المناسبة راقية، ما نكذب عليك، ما يجمع بيناتكم ولا غير سوء تفاهم بيناتكم، هذه موجه تبدل. بارك الله فيك. انا ما عندي لا قول ولا ما في هذا الشيء، انا متابعه الكل، نحبكم كاملين، نحبكم كاملين، زعما تبارك الله كاع كتناقض على الوطنية، انت واخا جيتي نص نص، حنا راه تحت نص. صح. بارك الله. ما كاينش ايدي ولا بارك الله فيك. راه عندي كاملين، لا انت لا شكرا ولا كل شكرا لك. وكنتي انت راقية في الاول، ما عرفتش علاش. بارك الله فيك، شكرا. شكرا شكرا. غير موجه ودازت بنتي، غير موجه، غير ناضلوا ناضلوا وخليو تبين. انا مضطرة نطيح ال guest لانه راه عندي شي. والله انا فرحت، صيفط لكم شحال من message وما كتجاوبونيش، طلعتيني الله يحفظك. يلا شكرا. مرحبا بك حبيبتي، بارك الله فيك، شكرا بزاف، شكرا. مع السلامة اختي، مع السلامة، مع السلامة. عندي الحس بزاف، شي واحد كان في السطح. قولوا لي دابا واش مازال كاين هذاك الصوت؟ والاخوان اللي كانوا مازال ما هضروش يرجعوا يطلبوا guest. ياسين راني قريت اخويا التعليق نتاعك بلا ما تحتاج تعاودو، شكرا ليك. باقي الصداع لانني راني قاعدة وسط المول، فعادي راهو مليح. OK، راني وسط المول، normal يكون الضجيج. ها شوفوا، شفتوا ما شاء الله، عادوا هنا البلاصة وين راني قاعدة. باقي الله غالب، غير صبروا معايا، اصلا غادي نبلع ال live دركا، نوض نوري الملح انت مشهورة في تيك توك ياك؟ شوية. انت اللي كتقولي لي فيني انا معاك. نبان. دوروا دوروا من الجهة الاخرى. جاو عندي واحد الشباب قال لك بغاو يسلموا عليكم. خوتي حنا من الاخوان ديال المراة. السلام عليكم الاخوان اللي كنتوا معايا دابا في ال live، سمحوا لنا على هادشي اللي صرا. قولوا لي بعدا واش الصوت واضح عندكم؟ راكم تسمعوني مليح؟ مزيان. اللي كنتوا معايا دابا في ال live، واحد كان طالع في السطح، الله غالب عييت من هود في ال guest، هو ما طاحش، فكنت مضطرة انني نطيح ال live كامل. الله غالب، لا اله الا الله محمد رسول الله. عليكم السلام ادم. شوف واحد قال لي واش راكي دايرة ال live باش تدابزي؟ روح ندابز انا وياك، يلا بسم الله. الاخوان راكم عارفين شكون اللي راه لاعب اليوم؟ انا غادي نطيح ال live ونمشي نكمل deuxième mi-temps. ها شكون اللي راه لاعب اليوم؟ الوداد. ان شاء الله يفرحونا يا ربي، يجيبوا اللقب. فالاخوان اللي كانوا معايا في ال live سمحوا لنا على هادشي اللي صرا. واحد قليل الادب ما عرفتش امه تربيه مليح، ما عرفش باه يربيه مليح مع الاسف. دار واحد الخدمة ماشي مليحة، طلع للسطح وقعد يسب ويطيح لانه ما عندهش الوجه باش يجي يقابلني ويناقشني هكا face à face. ما كان في يديه سواء انه يتعلق في السطح كما القرد، وقعد يطيح ويسب ويشتم بالشيء اللي تعلمه من والديه مع الاسف. هذا ما كان. بالنسبة لليوم انا اختاريت انني نحتفل بطريقتي بذكرى المسيرة الخضراء، اللي جيت نطلع لكم مباشرة بالزي الصحراوي التقليدي المغربي اللي هو هذا الملحفه، ونقول لكم ذكرى مسيره خضراء سعيدة، وتحية الرجال والنساء اللي شاركوا في هذه المسيرة هذه. ما عرفتش الاخ العياشي راه طالب لي نلعب معاه ل10 دقائق بزاف، طالب لي باش نلعب معاه جولة، ولكن انا ما كيعجبونيش الجولات. ف بغيت نبارك لكم هذه الذكرى السعيدة عندنا حنا المغاربة، وربي يخلي لنا الرجال والنساء نتاع هذه البلاد هذه واللي رافدين الراية الفوق. تحياتي للناس اللي مشاو يحضروا، انا ما كتبش باش نحضر ولو انني كنت مبرمجه لها صراحة، ولكن مع الاسف ما كتبتش، معليش. الحايك هذا ماشي الحايك، هذه الملحفه. جاد هذه الملحفه الصحراوية. فاليوم لبست الملحفه وحوست بها في شوارع الرباط، احتفال مني. شكرا لك كادر، احتفال وفرح من قلبي بهذه الذكرى العزيزة على قلوبنا. هذا ما كان، ونوض نوريكم الزي الصحراوي. داروا لي حالة هذوك. هو هذا. الله فيكم، وشكرا لكم على حضور ال live، شكرا لكم على حضوركم ال live معايا. خطره اخرى ان شاء الله. جا معايا، شكرا شكرا شكرا، بارك الله فيكم، شكرا لكم. انتي ما فهمتك الا جزائرية ولا مغربية؟ انا بزوج بيهم، يلا انا بزوج بيهم. شكرا. فينك جوهره؟ راني في غابه صمت. بوغوسا شكرا شكرا، بارك الله فيكم، عويناتكم جوهرة القلب والروح. شكرا لك سالم، بارك الله فيك. شابة، الشيرة شابة. بارك الله فيكم. ورينا وجهك. لا ما نقدرش. حسن شكرا لك، شكرا، بارك الله فيك. حياتي من جديدة، مرحبا. سيمو تحياتي. oui امل راها تفرج، انا عاد غادي نلحقها في ال deuxième mi-temps. شكرا لك نادين، بارك الله فيك. فنودعكم كما يقولوا اهل الصحراء، ودعتكم المولانا. شوفوا الوداد. ودعتكم الوداد ماركات، الحمد لله الحمد لله، اخبار زينة هذه الحمد لله. فنخليكم خوتي العزاز، بارك الله فيكم، شكرا على حضوركم ال live، نبغيكم ونعزكم بزاف. شكرا على الكلام الطيب في حقي، بارك الله فيكم، لهلا يخطيكم، شكرا بزاف بزاف. و نخليكم دركا، غادي نمشي عند امل باش نكمل الماتش معاها، نفرحوا ان شاء الله بالفوز نتاع الوداد. تهلاو في راسكم، وذكرى المسيرة الخضراء سعيدة علينا كاملين. الله يحفظ لنا والدينا اللي تاج على ريوسنا اكيد. الله يخلي لنا الناس اللي شاركوا في هذيك المسيرة، الله يرحم اللي ماتوا منهم. بارك الله فيكم، شكرا على حضوركم ال live، وتهلاو في رواحكم. وشخر شبقي خر مازال ما قلتوش. ذكروني وليتي صحراويه. اي اكيد اكيد، عندي واحد الهدف الاول الوداد، باز عليهم، انا عارفاهم يجيبوها الوليدات. شكرا شكرا. واحد الاخ قال لي انت زوينة ماشي حوله، هما عيني اللي قالوا عليهم حوله. راهم يا الناس، انا تعمدت نظهر لكم هكا مباشرة باش تعرفوا انه الصور اللي راهم يحطوها ماشي تاعي، ما عنديش علاقة بها. نساء مساكن ماليش علاقة بهم، راهم يحطوا الصور نتاعهم يقولوا هذه هي جوهره. شكرا حاتم، بارك الله فيك. فماشي هي هذيك جوهره، ها هي جوهره قدامكم مباشرة تهدر معكم. هذوك النساء اللي راهم يجيبوا الصور نتاعهم مساكين، لا اله الا الله محمد رسول الله. ايه جايبين صور تاع نساء مساكين، ما عرفناهم متزوجين، ما عرفناهم. الهادئ شكرا. شكرا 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 على الكلام الزين، والله بارك الله فيكم. تعاليق ترد الروح. شكرا، ما كانش ولا تعليق مسيء ما شاء الله. شكرا لكم، بارك الله فيكم الاخوان. شكرا. راني في Rabat centre، الاخوان اللي راهم يسولوني فين راني، راني في Rabat centre. يشوف من حال اخواننا في غزة، الله ينصرهم ان شاء الله، ربي يشوف من حالهم لانهم فعلا والله الا موجعين قلوبنا اقسم بالله. لا ما في اليد حيله كما نقولوا، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. ربي ان شاء الله ينصرهم ويشوف من حالهم. ما عندنا لهم سوى الدعاء، هذا اللي في يدينا، غير ندعيو معاهم فقط، ما لا اله الا الله. سعيد راه يقول لي guest، ولكن شوف نطلعك وحاول خويا الله يرحم والديك في الساعة، لانه لازم نروح، تعطلت دقيقة نطلعك. نشوفوا سعيد واش بغى. شوف حتى ال connexion ثقيلة. سعيد. السلام عليكم. جوهرة بخير. السلام عليكم. السلام عليكم. سعيد. عليكم السلام، عليكم السلام. تفضل. جوهرة. مرحبا، تفضل. عافاك، تنبدا هاد الايامات دايما كنطلب لك guest على اساس بغيت نهضر معاك على حساب المنصة ديالك. ماشي على مرحبا. حساب المواضيع، ماشي على حساب المواضيع اللي كتهضري ولا على حساب اللي كتهضري عليه انت، ولكن على حساب المنصة ديالك هي. مرحبا. كنتي ممتازه، كنتي مزيانه، كنتي غادية مزيان، ولكن اتجهتي واحد الاتجاه جوهره، ماشي على ال guest ديالك، على المتابعين ديالك. المتابعين ديالك باغينك باش تبقاي كما كنتي، بدون مشاحنات، بدون ضد، بدون ما تمشيش في شي طريق اخر اللي ما كيبغيوش المشاهدين ديالك. ان شاء الله، ان شاء الله سي سعيد، بارك الله. والحمد لله. ونعطيك غير واحد النقطة، راه إلا رديتي لها البال، كان الناس كيستعنوا بالمنصة ديالك وكانوا كيستضفوك بالمنصات ديالهم على أساس باش يكبروا المنصات ديالهم هما. هي جوهرة. تفضل. مرحبا جوهرة، مرحبا. مرحبا. كما قلت لك، الا رجعتي غير شوية اللور، دوك الناس اللي كانوا كيطلبوا منك باش تطلعي معاهم في guest في المنصات ديالهم، شنو كان الهدف من جوهره؟ كان الهدف من جوهره باش يزيدوا المشاهدات. واش كنتي انت كتلاحظي هادشي ولا ما كنتيش كتلاحظي؟ اييه بصح عندك الحق. ياك عندي الحق، ولكن الاخت علاش انت ما تضغطيش هاد الشيء وتبقاي في المنصة ديالك داكشي اللي بغاو الناس اللي كيتابعوك؟ ان شاء الله، ان شاء الله يكون خير ان شاء الله. ونتمنى يكون عندك واحد الخاطر كبير اللي غيستوعب داك الشيء، مثلا الناس اللي كيوجهوك شي حاجة ما خصك تردي عليهم، وتكوني قوية وتكوني كبيرة، لحقاش انت مستهدفه بزاف بزاف بسبب المنصة ديالك. وما تنسيش الناس اللي كيتابعوك، ما تبعيش الاعداء وتخلي المحبين. واخا ان شاء الله، شكرا لك سي سعيد، بارك الله فيك، شكرا لك. انا مضطرة باش نسد ال live، شكرا. مرحبا. بارك الله فيك، شكرا لك. ساعة سعيدة. شكرا، مع السلامة، مع السلامة. شكرا لك. الإخوان والأخوات اللي كنتم معي في ال live، شكرا لكم. Ça y est، هذا وين لحقنا بال live. درك راح نطيح ال live ونمشي. شكرا لكم على حضور. قولوا لي بعدا واش راكم تسمعوني باش نكمل. هاكو تسمعوني؟ OK. فكما قلت لكم هذا ال live كان احتفال مني بالزي الصحراوي، احتفال بذكرى المسيرة الخضراء، الذكرى العزيزة على قلوبنا اللي بها حررنا صحراءنا المغربية. والله يخلي لنا سيدنا، ودائما وابدا تحت شعار الله الوطن الملك. راني نحييكم ونسلم عليكم كاملين، وشكرا لكم جزيل الشكر، بارك الله فيكم وتهلاو في رواحكم ومع السلامة. والعيون عينيه والساقيه الحمراء ليا. بارك الله فيكم خوتي العزاز، وتهلاو في راسكم دائما وابدا تحت شعار الله الوطن الملك. مع السلامة.